السلام عليكم تلميذات التلاميذ، نتمنى تكونوا بخير وعلى احسن حال. نتمنى ايضا تكونوا راجعتوا الفيديو الاول والفيديو الثاني ديال لا بواط ميرفاي والفيديو اللي فيه الريزومي ديال الشابيتر الاول. اليوم ان شاء الله الشابيتر الثاني من لا بواط ميرفاي، ونبداو على بركه الله. نقراو الشابيتر شويه بشويه وفي نفس الوقت غنشرحو. هذا الشابيتر كيهضر على لا فيزيت دان سانكتوير. سانكتوير هو واحد الولي صالح، هما هادوك الاولياء الصالحين اللي كيزورهم الناس بهدف مثلا التشافى من واحد المرض. هنايا اشنو كيوقع؟ اونسيد يكون كورانيك لونفون ديكوفر لوستيليتي دو موند. لوستيليتي هي القسوه et la fragilité de son petit corps. هنايا كيكتشف سيدي محمد ان العالم اللي دار به عالم قاسي جدا، وكيكتشف انه واحد الشخص اللي فراجيل ضعيف جدا تجاه هذاك العالم وما يقدرش يحامي على راسو. Le regard du فقيه et l'écho de sa baguette de cognacier était source de cauchemar et de souffrance. السبب ديال ان سيدي محمد كيحس انه ضعيف وكيحس ان العالم قاسي هو الفقيه ديال المسيد اللي بالنسبه ليه هو واحد الكابوس، هو وهذيك العصا ديالو باش كيضربهم. كيقول ان عينيه ما كتوحيش واحد النظره ديال الشفقه، ما فيهمش الشفقه. يعني الفقيه بالنسبه لسيدي محمد هو واحد المصدر ديال الخوف وواحد المصدر ديال الكوابيس. à son retour il trouve sa mère souffrante. فاش رجع للدار لقى مو مريضه. شنو هو السبب؟ كان عندها واحد الصداع نصفي، كان ضرها راسها، كانت عندها لا ميغرين، لقاها ضرها راسها. هذاك النهار كان هو الثلاث، جات عندهم لاله عيشه. لاله عيشه كيف ما قلنا في الفيديوهات الاولين هي واحد الجاره، كيف ما كانوا هما تيقولوا ليها الشريفه، كانت ساكنه معاهم في دار الشوافه وخرجات ما بقاتش ساكنه ولات ساكنه برا. جات عندهم، جات عند لاله زبيده الام ديال الطفل. نو بيرمي دو لي اكومبانيي او سانكتيير دو سيتي بوغالب. قررات لاله زبيده ولاله عيشه باش يمشيو الولي الصالح اللي سميتو سيدي بوغالب. اشنا هو السبب؟ لاله عيشه شافت سيدي محمد وجهه صفر بال، قالت لمو علاش وجه ولدك صفر؟ قالت ليها راه العينين ديال الناس ما خلاوش ولدي يكون بخير، حسبي الله ونعم الوكيل. هكا كتقول لها في الشابيتر. قالت لها يلا نمشيو ندوه لسيدي بوغالب، غادي يعطينا الطلسيم ولا لي طاليسمون، يعني الحجاب باش ولدك يولي بخير. L'enfant pourra boire de l'eau de sanctuaire et retrouvera sa gaieté et sa force. قالت لها انه ولدك ملي غادي يشرب من الماء ديال هذاك الولي الصالح سيدي بوغالب راه غادي ترجع الطاقه والحيويه ديالو. L'enfant découvre l'univers du mausolée et ses rituels. الطفل اول مره كيكتشف الاجواء ديال هذوك الاولياء الصالحين والتقاليد ديالهم. Oraison, pierre et invocation peuplée الزاويه. كيكتشف الاجواء اللي كاينه في الزاويه اللي فيها هذاك الولي ديال سيدي بوغالب، كيفاش الناس كتصرف، علاش الناس كتجي لتما، اشنو كتجيب معاها. Le lendemain, le train quotidien reprenait. Le père était le premier à se lever. في اليوم الموالي اللي هو الاربعاء بقى الريتم ديال حياتهم غادي بشكل عادي. باهم كيفيق هو الاول اللي هو المعلم عبد السلام. il partait tôt à son travail et ne revenait que tard le soir. كيمشي في الصباح بكري للعمل ديالو وما كيجي حتى لو سوار، حتى العشيه. les courses du ménage étaient assurées par son commis دريس. دريس هو اللي كيتكلف بهادوك المشتريات اللي كتخص لاله زبيده، هو اللي كيتكلف وكيشري لها كاع داكشي اللي خاصها. La famille depuis un temps ne connaissait plus de difficultés des autres ménages et jouissait d'un certain confort que les autres jalousaient. قال لك ان العائله ديال سيدي محمد ما كتعرفش واحد الصعوبه، يعني عايشه حياتها عاديه وبخير وفي الرخاء، والناس حاسدينهم على هذيك العيشه اللي هما عايشينها. في الاخر ديال الشابيتر سيدي محمد فاش كيرجع للدار مع مو من عند الولي الصالح سيدي بوغالب
وكيرجع للدار وكيهز لا بواط ميرفي ديالو وكيهضر مع هادوك لي كلو وهادوك لي زوبجي اللي عنده في لا بواط، كيعاود ليهم على النهار ديالو. سكيل فو روتونير، شنو خصنا نشدو من هاد الشابيتر؟ هنايا خصنا نعقلو على انه لاله عيشه جات وزارت لاله زبيده عندها في الدار، ووعداتها هي باش ترد ليها الزياره، يعني غادي تمشي زبيده عند عيشه في واحد الشابيتر اخر. حاجه اخرى اللي خصنا نعقلوا عليها هو انه لاله عيشه هي اللي كتقترح على زبيده باش تديها لهداك الولي الصالح باش تزور ولدها. وهادو هما لي فيغور دو ستيل اللي عندنا في هاد الشابيتر، كنا شرحناهم الفيديو اللي قبل. اللي ما فهمش شي فيغور دو ستيل يقدر يرجع للفيديوهات السابقه، راه فيهم الشرح مزيان. وهادشي اللي كاين اليوم في الشابيتر الثاني من لا بواط ا ميرفي، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم مع الشابيتر الثالث باش نديرو ليه الاناليز. الى اللقاء.